الحفافة moi ça me change. Synonyme de bourrique. حمارة. Ah oui, voilà. حمارة. ديري les mots croisés. Ah, les mots fléchards français. وش راكي؟ كيفاش تقولي؟ Ça, Synonyme de synonyme de دوكا كاين واحد اخر synonyme de mauvaise. قبيحة. Oui, avec un. تاني دير mots fléchis français. Eh bien sûr. واش جابك انا اليوم parce que j'ai un تاع mariage. شعري ندير coupe. عقلتيني؟ Eh bon انا ما عقلتك. هيا قولي لي. كنا نسكنوا زمان في باب الواد. سكتي. ايه واش عليك؟ عقلتيني. Mon prénom. اجي قولي. نسيت. استنى تمام non ماشي تخافي تماني. ايه بنتي تيتونا يا اخي parce que كي شتيني بلي غولا عم تيتونا. ايه والله غير تشبهي لها. لا لا هيدا في المنكر. انا جيت ندير coupe courte. إيه بصح كي لابسة. كاينين الناس يباركوا لي يعني بنيت الفيلا. الله يبارك خليتي الفوضاوي خلاص. ماشي ما كانش فوضاوي كان عندها appartement صغير في la cave ماشي لا فوضاوي. في la cave يا اخي تشفي كانوا الفيران يدخلوا لدارك وتشفاي تشفاي. ما تسكتي سكتي. جا السبع تشفي مع ميمونة كي سهرنا في رمضان ومن بعد في الليل ضربتو بدماغ وقعدت في شخاتك تشفاي. دوك راني grande dame راكي تشوفي فيا واش راني لابسه. كيفاش تبدلت حياتك؟ الله في Galeries Lafayette. هاكي دوري في باغي. Ah oui, ça y est, là j'ai des affaires واش بك؟ بصح كيفاش لقطتيه؟ اختي كان مسكين اخي شتي. Pardon. دوك رانا نحكي. Imbécile heureuse. معليش معليش. En oui lettres. Imbécile. نحكي لك. يكملي لي imbécile heureuse en huit lettres. ما على باليش بالي. بوريكوة كبيرة دابزنك. اسمعي. إيه، كملي. قلت لك راجلي بنا قلت لك إيه. بنا جافيل انا راني دايره. Bonsoir. قولها bonsoir ب le sourire. Bonsoir madame. ها كملي. عادي. هادي نعرفها مثل الكولونيل. إيه، كي تشوفني شكون تلعبها قولي لها بلي انا تاني راجل في les affaires. قلت لها. نديرها حبيبه. نديرها. نديروها notre amie. اه وديري صوري روحك معاها وديري روحك في فيسبوك باش يقولوا يتعرفوها. ايه باش نعودوا نعرفوا الناس. لا لا لو فهمتي. La classe y en a marre ميمونه. بصح اسمعي. هذوك il faut les oublier. اسمعي وكان راجلك ماهوش عارف بلي كنتي femme تاع femme de ménage. انا كان على بالو يا اخي كان مسكين. ما سمعتكش. يا اخي هو كان عنده طابله في ال marché. ايه بصح دوكا. دوكا راهو يدير l'agroalimentaire. واش يدير؟ واش ما باليش دار associé مع واحد. L'agro. يروحوا للجلفه يروحوا منا. L'agro سمينه و alimentaire وشنو agro؟ لا يجيبوا له les boîtes تاع ال thon كامل من الترك ويعاودوا لهم من البيع. Des fois يكونوا périmés. حنا نديرو الكيكيات في الدار انا ولادي كنا هكذا au début بصح دوكا خلاص الحمد لله رانا très très bien. تعرفي دابنا واحد الفيلا كل واحد عنده بيتو تعرفي ودار les garages. ما تقوليليش les quatre-quatre تحت ديالك. شتي ديك الفيلا اللي فيها 4 étages ومن تحت كاين les garages كاع كريناهم. الحموره هادو. كاين هذيك بيتزيريا وكاين فليكسي عندك فليكسي. فليكسي وعندي quatre saisons واحد اخر. عندي زوج بيتزيريات. Chez بوبول. ومن هي كاين la douche. تاوعك ولا هادو كريتيهم؟ كاع تاوعنا كريناهم. اسمعي الله يبارك هاكي ستيغ لي. ولا غير شريت كاع واش كان هذاك ال manque اللي كان عندي في حياتي الحمد لله ربي رزقني نحكي لك غير ليك. تعرفيني ما ندي ما نجيب. قديتي الرمضان قديتي الحصه كي كنا نروحوا marché couvert. شفاي. ايه بهذيك. شفاي. ولا غير des fois ça nous manque. انا ça me manque الاسواق سوق الفلاح. شفاي البارات تاع الفروماج. يا حسرة. وكي نعرفوا اللي يبيع. وكي نديروا la chaîne. ايه هذا. Si t'as remarqué. J'ai remarqué. بزاف حبابات. On se faisait des copines. بصح نضربوا معاهم lendemain. هاي جات مرت الكولونيل هاي تخسر فيك. Bonjour, ça va, tu es bien? Ça va, merci. Vous mariez bien? Ça va, vous avez fait une couleur ou? J'ai fait une couleur et je vais rajouter un bronzage débriefé. Eh, قولي لها شكون. Je pourrais pas avoir votre numéro de téléphone. Je suis Madame Boukoul, Madame Tamani. Présentez-moi, présentez-moi. Donc, Madame Tamani. Bonjour madame. C'est qui cette dame? C'est une très bonne amie à moi. Juste Moi j'ai la villa avec les quatre étages et les garages en bas. Juste في الدورة. Je sais où tu habites toi. Mais ne me tutoyez pas, je vous connais pas madame. Non, non, écoutez, madame la colonelle. شوية واش قالت لي؟ قالت لك مرحبا بك. Coucouayer, واش اللي كيكوايي؟ هي ارواحي للدار قالت لك. Bon, écoutez, excusez-moi, je vais de l'autre côté, hein, au revoir. Hein. يخ إيه عليك. Bon, واش كبر إيه. شادي على بن عمو. بصح t'as exagéré. إيه bon. كيفاش demander لها numéro téléphone هكذا؟ ما قلتلهاش numéro téléphone، قلت لها c'est moi, j'habite la villa، وهي تسكن في الدوره، ما إيه، نعرفهاش. بصح واش حبيتي عندها؟ اه، حبيت نديرها حبيبه، قلت هذاك ما كانوا عندنا نروح شوية ليها. اسمعي. ليا. اسمعي، جوزي ليا السمانه الجايه. إيه. نديرو un café. لا لا. إيه. نديرو parce que دوكا هكذا راهم يديروا. غني. لا لا، خليني نقول لك. غني. لا لا. نقول لك برك. يديروا les cafés. ماشي les ولا كافي. يتلاقاو في les grands restaurants. Les ventes privées في الديور. آه، هذا قالوا les comtesses au pays des فاطمه. لا لا، يديروا des ventes privées. إيه. ويديروا des parties botox، هذوك les blondes تاع 73 كاع يجوا. بوتوكس ما على باليش. إيه، la علميني علميني دوكا. La toxine botulique، يديروا لك شغل brun. ايه. وشواربك يتنفخوا، تقولي على بالك ولا آه. تولي شغل غير السولي. كيفاش نولي؟ شفاي هذوك شتي كيفاش يزقوا لهم شتي كي كنا نروحوا للبحر بهذوك les pneuوات الكبار. ايه. شوارب يولي pneu. الكارا هذاك اللي كانوا نجيبو من les tracteurs. إيه. حسرة. Les bouées, les bouées. bouées هذوك الكحوله الكبار. سكتي سكتي، dis bonjour, dis bonjour، قول لهم 你好، هادو شناوا 你好. ايه. سكتي. شناوا دوك راهم الكحوله مرميين على راسهم. يا اختي انا صحاب. حبيت نجيب وحده تمسح لي في داري. اه، بركي ما تكوني raciste. لا لا، قال لي راجلي لا لا لا، ما نحب. لا لا، mais ne sois pas raciste، وعلى حنايا l'Algérie ماشي في l'Afrique. وعلاش حنا ما مسحناش؟ يا اختي حنا مسحنا. انا رانا حدو. انا كنت المعلمة تاعي تتقيا وانا je suis. واش راهو يدير راجلك؟ يا اخي tu sais بلينات. اه، كيفاش راكي عايشه؟ انا اه. كيفاش راكي عايشه دوكا؟ دوكا راني عايشه، كان نحل في les supérettes، ندخل على بالك يشدوا لي كا هذوك les supérettes. يشدوا لي كاجي، يشدوا غمي، يشدوا لي كاجيكس تاعي. بصح كيفاش راكي تشوفيني دوكا؟ J'ai changé quand même. نقول لك تباني آه. Actrice تاع هوليوود. شتي. ما تجيبيهاش كاع فيك باللي انت كنتي في انا قالت لي بنتي، قالت لي ماما باش تعودي تديني في المسيد بالكات لازم تقطعي شعرك وديري شوية rouge à lèvres وديري un petit foulard. انا راح نقطع شعري باش نروح نجيبها. ما تقوليش. الوشامي راهو منا ماهوش يبان. ما ما تعرفيش تشوفي. كيفاش غادي نحي لي الوشام منا. آه، نعرف وحده. آه، لازم لازم نحي. نعرف وحده عندك عندها. ايه. آه. سمحي لي، هذوك نجوز الشامبوان. استني دقيقة. إيه، فتحتي وشنو؟ Petite seconde، شحال نقول لك باش تنسيني ولا هيا مدام، اني جايه. هاني اني سيدي جايه. جاية. إيه، نعطيك جميل. اسمعي، جيبي لي l'orange، كاس l'orange، شتيت l'orange. آه. حتى قال لي mon mari si tu avais pas plus de 60 ans, je dirais كاكي توحمي. Dans le temps. Dans le temps كاين عبالتك. كنتي توحمي. اه، كنت نتوحم. الله يرحمه، باش مات؟ مات موت ربي، l'enquête دارو. هذه داروا Convoquاوني. L'enquête، دوك واحد يموت يديروا l'enquête عليه؟ لا لا، جبدوا الدم، قال لك لقينا des reposants، قلت لهم les reposants معليش. يعزيهم، كنتي ت reposer مسكين واقيلا. قلت لك دركا راني نروح les supérettes. انا شفتك ذاك النهار غير تحوسي بلا jupe بلا. شتيني، آه. قلت له ما يتهموا اللي كانت تبيع المحاجب فيه. على بالك راني نحب واحد. مازلتي ديري المحاجب؟ اه، سكتي، عندي وحده تخدم عليا، عندي حليت حنوتي بالخادم. ندير المحاجب، المعارك، الكسره، des fois ندغلهم، ندير لهم كسره، ندير لهم تاع فارينه، ما نديرش الزيت، ندير شوية سمن وبزاق. تعرفي كي دخلتي البزاق بالسمن يجيك هكذا ماماي. يا ماماي. C'est des corticoïdes ما فيش. دوك نروح ندير الشامبو آه. وشتي les couleurs، وشتي les couleurs. دوك ندير un blond cendré. اسمعي. آه. انا كتبت لك numéro تاعي بيبيني نعيط لك. آه، عندي خلاص. الباطل. اه يا d'accord. اه. هيا. En tout سلامة. cas اسمعي، ما تهديش على واش كنا. شو ايه. إيه، وشنو؟ حابين نروحو نديرو les courses كيف كيف في واش ماشي ارجيس، ما نحبوش. أنا نروحو تاني. دابا بزاف نروحو نديرو les courses تاع رمضان. اه، واش نشرو؟ قولي لي. نشرو كلشي. شحال نرفد معايا؟ شحال؟ عرفتي واحد زوج ملايين، ثلاثة. قلت انا خمسة. انا راجلي قلت له عطيني 3 millions, ça suffit، قال لي نعطيك، دي واش تحبي. واش حبيتي انت تدي؟ انا ندي واحد 3 4 millions، ما نكذبش. آه. نحرقهم في آه. خاطر الاديان وفي خاطر في خاطر سيدنا رمضان. Mon passé، ما تجيش ما تجيش يجبد لي على mon خلاص passé. ال passé تشفي علي آه، راه ما نحبش تحسني. يجبد لي على mon passé. آه. هيا خلاص. كيما قال لك هاي تعيط لي تعيط لي. تعيط لك. قال salut, hein, ça va faire plaisir.